السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير. شكرا على الكومونتيرات اللي خليتوا ليا الاخرين باش نشارك معكم فيديو جديد. مشيت عند لوستي الزهرة، بدلت واحد اليومين هكا جاو عندها، هزيت وليداتي هنا، خرجنا مشينا لواحد المنتزه حداها، خلينا الدراري كيلعبوا وحنا جلسنا. زوين، ما كاين اللي يدوي معاك، الدنيا كتبقى عامرة حتى لينا وقت. وانا في طريقي لقيت كارينا، وليت خديت من عندهم زبدة الشيا، مولفه كناخذها من عندهم من الفيسبوك. كي لقيتهم هما لقيتهم حداها، وليت خديت من عندهم direct. هنا هبطنا انا ولوستي قهوة direct، صافي رجعنا في الليل. ما كاين اللي يدوي معاك، الدنيا كتبقى عامرة حتى لينا وقت. صافي نعسنا، نضنا الصباح، طيبت لوستي قهوة مع الحليب وبيض مع موتزاريلا، واحد الخبز حداهم شحال بنين فيه دوك الزرارع، هادشي ما نقول لكم شحال بنين زويون حداهم. صافي فطرنا. هنا كما تشوفوا الاء ورودينا ناضوا داروا لهم بيض طيبوه لراسهم، لاحوا فيه هكا الخيار ومطيشه، قال لك بغاو يطيبوا بوحدهم، خليناهم على خاطرهم. صافي فطروا. مشيت انا دغيا بالزربه، عجنت عجينه بيتزا وخليتها هكا تطلق باش في العشية نعاودو نخرجوا ونهزوها معانا. درت 4، 2 بالسكالوب و2 بال thon، عشان نهار نشاركها معاكم، كتجي زوينة ورطبه. هزيناها ومشينا للبحر، واخا البحر ديالهم ما كيعوموش فيه ولكن زويون. جلسنا حداه بجنبو هكا، هبطنا قهيوه، كلينا ديك البيتزا صافي ورجعنا للدار. كما تشوفوا الدنيا باقا عامرة، هادشي في الليل والناس كلها باقا خارجه مع الصيف. الغد ليه طيبت لينا لسان العصفور مع سلطة مشوية وسلطة مفوره. صافي كلينا، وفي العشية عاودنا خرجنا نفس البلاصة المنتزه عاوتاني، عجب الدراري الصغار هزيناهم هكا يلعبوا، كاينش اللي يدوي معاهم، الدنيا باقا عامرة. صراحة زوينة الزهرة. هنايا ولدي ناعس. صافي جينا للدار الغد ليه، طيبت لينا لوستي الملوخية سلطة، وانا طيبت الخبز. صافي ما سخيتش نجي، ولكن ضروري كان عليا خصني نجي، وليت جيت للدار عندي حيت عندي شي تحاليل مشيت نديرهم ديال من بعد الولادة، ضروري خصني نديرهم ديال سكر الحمل. وديال الغصة حتى همايا. صافي جيت للدار، جات خالة راجلي كانت في الدار، على اساس دايرين programme باش نديرو كسكسوت العوله. جيت لقيتها باديه فيه، كما تشوفوا كسكسوهم ماشي بحال كسكسونا، كسكسونا حنايا كنديروه مختلف، ديالنا زوين وديالهم زوين، كل واحد والطعم ديالو. كيعجبوني انا بجوج، يعني مرة كندير تونسي مرة كندير مغربي. هما الكسكسو ديالهم تونسي حمر، كيديروا حار شوية موزوز. هنايا كيديروا عندهم في تونس كيشدوا الكسكسو كيعولوه بحال ما كان كيديروه في الصيف باش كيكسكسوه وكيفوروه وكيحطوه في السطح وكينشف، وكيديروا فيه كيديروا فيه العود قرنفل وكيديروا فيه الورد صافي، وكيحطوه في شي سطل هكا اللي ما يدخلوا لا هوا لا والو، كل مرة يجبدوا منه شوية وتيطيبوا. هما كما قلت لكم الكسكسو ديالهم مختلف على ديالنا، كيديروه حمر وكيديروه هكا يعني فيه مطيشه بزاف وتيديروا فيه الحار شوية. المهم انا كنخالف مرة هكا مرة هكا. عندهم حتى كسكسو بالحوت. كنت كنقول كيفاش كسكسو بالحوت، ولكن ملي ذقتو بنين الصراحه، بحال ملي كديري المقارونيه بالكروفيت ولا شي حاجة بحال هكاك، يعني كيعطي واحد الطعم زويون بوحدو، حيت هما كسكسوهم الطريقة ديالتهم ماشي بحال ديالتنا. صافي درت انا دغيا، مشيت شديت الدجاج فوحته بالزعتر وفوحته بشوية في البزار والملحه، مشيت ورقدته، عجنت واحد الخبيزات بالزربه وخليت داك الدجاج يطلق. هنايا حطيت البطبوط يطيب. هاد المقله لقيتها في تونس زوينة بلا، كيعجبني فيها نطيب فيها البطبوط. ولا مؤخرا جربت فيها البطبوط وجاني زوين. انا موالفه كندير البطبوط في مقلة الطيفال، كنديرهم كبارات معايا كبيرة، حتى نحط فيها هذا بالزربه. مشيت شعلت الفاخر وحطيت الدجاج تشوى. هنا صافي قربت نكمل. وهذا تا كيكمل ونشاركو معكم واحد الحبق بحال هكا محبس دارتو لوسيه في القنت تاع الدار. ملي غادا تكملوا غادا نشاركو معكم كيفاش جا، دارتو في القنت تاع الدار، وغنقول لكم بسلامه.